دايما بتقولوا لي ما عم تجي لعنا، انا اليوم عندكم بعكر. معكم جيلبير من صفحة Lebanon Heaven، Weather of Lebanon. شوفوا غابة العزر شو حلوة، من أجمل الأماكن يلي فيكم تعملوا فيها hiking بفنيدق. الطبيعة شو حلوة هون، حبك يا وجينا على سهلة القموعة، كتير حلوة هون. بالشتوية بتكون أوقات كلها مي وأوقات ثلج، وجبال كلها ثلج. هذا الحصار كان مفكر الميكرو إنه هذا أكل. كل ما بيجي لهون بنبهر، بطل أعرف شو بدي أحكي. شوفوا هالغروب. وهيدي جبال المكمل بتبين علي من هون. وصلت لهون قبل ما تعتم الدنيا، وعلى امل يوما ما عكار تاخد حقها وحق جمالها. بحبك يا لبنان. لبنان كتير حلو. We love Lebanon.